عندك او عندك برد، سعال، انفلونزا، والاعراض كلها موجوده من صداع وسخونيه وتكسير في الجسم، ومحتاجه علاج، بس ما انتش محتاجه حبوب علشان المعده فيها مشكله او تعباكي، ومش محتاجه شراب، محتاجه فوار يكون كويس وفعال وبيجيب نتيجه ممتازه جدا، وكمان يكون سعره رخيص وفي المتناول. هقول لك على الفوار ده وبيستخدم ازاي، بس الاول يا ريت تعمل لايك وشير وكومنت علشان يوصلك كل جديد. الفوار ده اسمه جيسيمول فوار. ده بيحتوي على 3 مواد، بيحتوي على مادة البارستامول المسكن وخفض حرارة، وكمان بيحتوي على فيتامين سي الممتاز جدا والفعال اللي كلنا عارفين دوره الكبير في المناعة والجهاز المناعي، وكمان بيحتوي على مادة الجوافانيزين، المادة دي اللي هي طاردة للبلغم وللكحة وللسكر. ال3 مواد دولت مع بعض كده في كيس فوار ب2 جنيه اللي هو جيسيمول فوار. طيب ده بنستخدمه ازاي؟ ده بنستخدمه 3 مرات في اليوم، وبحد اقصى ما نستخدموش اكتر من 3 ايام. جرعة العلاج بتاعة الفوار ده ما تزيدش عن 3 ايام بس. معكم دكتور احمد خميس، لايك وفولو اللي جاي كتير.